بعد شوية تاني الحاجات بترجع والخوه بترجع. هسه في رسائل بتجيني في الواتس، الظاهر في ناس معانا في الواتس هنا، حبابك حبابك والله، شفتها؟ فالحمد لله. هسه المطلوب منكم يا جماعة 450 نفر، عليك الله بس المقطع ده انا داير يصل اي زول يخش عليه. شفت المقطع اللي نزلته الليلة ده؟ تعليق ظريف كده ودقوا طوالي share، تعليق ظريف كده دقوا share. مقطع شفت انا داير اخليها اثبته في الشاشة فوق، كن مجنب كده عشان تاني كان جاني انفصالي هنا شفت اخش لك ليه بالتليفون طوالي. ابراهيم دربوش ولا شنو قال لي ان احنا قبل مشروعكم ده ما سمعنا منك كلمة شينه ولا بتسمعها، والله والله ولا بتسمع يا شيخ. ونحن اصلا ما تربينا على الكلمة الشينه، ابشرك، ولا طبعنا كلام الشين ده والله ولا طبعنا. وبعدين على فكرة دار اقول لك كلام باختصار، شفتها انا دار اديكم معلومة باختصار والله للناس الدارين تخشوا وتهاجموا وناي. شفت ابناء الغرب ديل والله ما بتقدر عليهم نهائي في الميديا دي، ناس غدا نعود وما عارف بيبي يا اخي. الناس العجيبين، الناس اللي انت بتردم، الناس مقطع بيكون عمل 20,000 30,000، يجي هو يطلع بس شفته يقول لك زي ده كده مقطع تلقى دقه ملايين، بردمك شفت لا من تحتار. تيجي تعاين لمقطع اللي بتنزله، يعني مثلا تردم غدا نعود، يا اخي انا الكرهني ذاته قدر ما اردم غدا نعود اجي القى التعليقات تحت غدا نعود، غدا نعود صوت الحق، غدا نعود صوت الحق، بيبي صوت الحق. يا جماعة دي امه يتفاهموا معك. طيب وين ناسنا؟ وين الجماعة؟ ما في اي زول يا زول. ها؟ الشغل ده يمشي كيف؟ لا قادرين عليهم في الواقع لا في المواقع بل في كل مكان. انا قلت خليه ادور يا زول، اللي شفت البلد دي تخرب نشكها من اول وجديد. والله الذي لا اله الا هو. يعني استغفر الله العظيم، والله العظيم قفلت معانا جوا يعني. لكن الواحد الحمد لله الصراطي كده الواحد ذاته كان مات والله ما عندي مشكلة. ناي. لكن والله يا جماعة عارفين مزعلني منو؟ والله المزعلني الولد اللي اسمه حيدر محمد حيدر ده، ولا حيدر محمد. والله الود ده يا جماعة انا زعلان زعل. والله الود ده انا مش رجعت من الانفصال والله ما بخليه، لانه الود ده ود اناني يا اخي، ود اناني وصفحته. انا شفت انا في الميديا دي ما اكره لك الا البني ادم اللي بيكون ما عنده محتوى، ما بيقدر ينضم كده، يمشي يجيب له مقطع بتاع زول يعلق له، قاعد زي المشاطه، يمشي يجيب مقطع بتاع زول يعلق. يعني المشكلة انا اجي اردمه برضه يا زول، اجي القى لك الشباب كلهم تحت، اوه محمد حيدر صوت الحق، اقوم امسح هسه، ما نقوم نعترف طبعا. وشفت غدا نعود ده هسه مش نزلت له كم مقطع، التعليقات كلها اجي القى لك غدا صوت الحق، غدا نعود صوت الحق، طوال اخش احذف، انا احذف الكلام ده، اخلي التعليقات تجيني انا. طيب يا جماعة الشغل ده بيمشي كيف؟ محمد حيدر حبيبنا شايف على بدين. شفت كيف؟ شوف الزول ده يا علم الدين ولا منو؟ الزول ده انا الزول ده اثر علي نفسيا، لانه بسببه انا امي رقدت عيانه والله العظيم. انا امي دعتني دعاء بسبب الزول ده، الزول ده اثر علي يا شيخنا، الزول ده مقطعه ده اثر علي بشكل غريب. طبعا انا عملت فيها كتامي ونظام انه ما تاثرت، لكن والله بلاني بلو حشاني حش حش كده، حش زي الحش. اكذب عليك؟ مقطع ده وصل اي زول، قلت لك اي زول من اهلنا مسك مقطع ده رسله. اسمع يا بشر، اسمع يا هند يا اخي، انت هنا ابو شكلك، انت الوداك هناك شنو يا زول، انت ما نصيح ولا عرفت؟ فامي دي قامت تعبت شديد. الوحدة تنتصر، نعم الوحدة تنتصر، وحده تنتصر يا زول، لا للانفصال. انا رجل وحدوي يا شيخنا، رجل مع الشعب السوداني ده كله، شفت لا في البلد دي، شفت مع الشعب السوداني ده كله. عندنا قمنا نركز على عدونا الوحيد جنجويد، نبدا نردم في الوسخ ديل، شفتها نمشي حياتنا. والعفو لله والرسول. والمقطع ده يا جماعة مشوله. واد حيدر قال شنو؟ واد حيدر قريبي يا سامي المسامح كريم، والله يا قريبك ده اقسم بالله اثر علي يا شيخنا، قريبك ده والله انا حلفت الزول ده، بس انا هو لازم نتطاقش، بس يا كفتني زي الناس كده، ادبني كويس يا ادبته نهاية. شفت انا وزول اصله ما بخليه. انا على فكرة دار اقول لك كلام، الزول ده انا كان دار اضره، والله الزول ده انا اضره والله. انا بس ما يعني الواحد ما يكون مؤذي، يعني انت حتى لو عندك خلاف مع الزول ما تكون مؤذي، لكن الزول ده انا عادي بقف له لك والله، ودي لك ورا الشمس، ما عندي اي مشكلة، واموره دي جاهزة على فكرة، علي الطلاق زي ما اقول لك، شفتها؟ لكن الواحد ما ممكن انت الليلة تاذيلك زول عشان اختلف معاك ولا شهربك في موضوع. فانا قلت بس نتقابل يا صاحبي، نتخامش كده، نتكافت كفت جد، شفتها؟ بني وهوكات واي حاجة. بعد ذاك يا زول يا دقاني يا دقيت، الموضوع ده انتهى عليه كده. تاني ما في 23، والله كلنا واحد يا سامي، والله كلنا واحد يا اخي. ده كان مشروعنا اصلا الاساسي من البداية، توربورو يا كبدي. لكن المهم.